صباح الخير. النهارده فرح يا جدعان. بصوا بقى عشان انا عندي مفاجأة ليكم دلوقتي. كل مرة في بداية كل صباح، سواء بقى حفلة خطوبتي، كاتب كتابي، الخ دايما كنت بقول لكم صباح الخير من شرفة منزلي. النهارده بقى بصوا، ترى يا جماعة المنصورة طلعت حلوة قوي بجد. كنت اول مرة انزل المنصورة، وطبعا احنا سافرنا قبلها بليلة. ايوه انتوا اكيد قفشتوني لما انا كنت بكلمكم في العربية في الستوريز، في ناس كتير قفشت ان انا مسافرة. ايوه سافرنا قبلها بليلة في المنصورة واستقرينا في فندق انا واهلي، وده الفيو بتاع الفندق. بجد المنصورة طلعت حلوة قوي. استنى اوريكم. تمام، بسم الله ما شاء الله. يلا بينا بقى عشان نروح نفطر، علشان ورانا حاجات قد كده المفروض ان احنا نعملها النهارده. هنا كنت بفرجكم على الفندق، بصراحه كان جميل جدا، كمان من بره احلى واحلى. يعني شوفوا المنظر. انا كنت اول مره بجد اشوف الاماكن دي. المنصوره طلعت حلوه قوي قوي. بصوا حتى شكل الشارع راقي. هنا بقى انا لازم اجري على الفطار، وللامانه الفطار ما كانش عاجبني قوي على قد المنظر اللي كان عاجبني قدام الفطار. بصوا كده، ده النيل، دي اختي اروى. ده النيل. كان بصراحه الفيو رائع. لازم ارجع الروم في الفندق بسرعه علشان احضر حاجتي، لان النهارده فرحي يا جماعه. انا متحمسه قوي حتى وانا بصور الفيديو ده بعد الفرح، بس متحمسه برضه. هنا كنت بوريكم المروحه دي، انا جبتها عشان تهويلي. ايه ده ثانيه واحده. انا وانا بحضر حاجتي اكتشفت كارثه. الكارثه دي هتغير الخطه والشكل اللي نفسي اظهر بيه في يوم فرحي واللي بحلم بيه طول عمري. ايه ده؟ انتوا اكيد مش فاهمين حاجه. لازم ارجع معاكم 24 ساعه عشان تفهموا ايه اللي حصل اصلا. معظم اللي شاف الستوريز بتاعت يوم 19/10 على الفيسبوك عارف ايه ده. ساعتها انتوا قفشتوا ان انا كنت مهيبره ومبسوطه قوي ومسافره المنصوره، بس ما قفشتوش ان تاني يوم فرح. انتوا كنتوا قفشتوا ان فرحي قرب. كنا وصلنا الاوتيل بالليل وانا كنت منبهره جدا بالمنظر. كنت فرحانه قوي ان انا رحت مدينه غريبه عليا ما رحتهاش قبل كده، انا واهلي، وحجزنا روم في الفندق، وقعدت انا وبنت خالي نظبط الكوتشي بتاع الفرح. انا لبست كوتشي وجزمه شوز. الفيرست لوك كان جزمه علشان هو كان رويل، انما السكند لوك كان كوتشي. وقعدنا بقى احنا نظبط كل حنتوفه فيه، واشترينا الورد. وكنت فجأة واحنا شغالين وبنظبط كل حاجه اكتشفت ان انا نسيت الحجاب بتاع الفرح. عارفين الطرحه اللي بلفها على وشي؟ الحجاب نسيته. والفكره ان انا ما كنتش عامله اي حجاب، ده انا كنت عايزاها طرحه ملكيه ستان تركي. رحت عند بتوع القماش وخليت ابن عمي يشيل الفستان كان كبير جدا، يشيله ويلف بيه عند بتوع القماش علشان الفستان ما كانش لونه ابيض، وعلشان اجيب درجة نفس الدرجة بتاع الفستان اللي هي كان جراي سيلفر. واشتريت القماشة الستان، ورحت للناس اللي بتخيط عشان اسرفل القماشة. وبعد ما سرفلتها رحت علشان اكويها وظبطت كل حاجة، ورحت عملت قطعة كده او قطعت القماشة حتة مستطيلة عشان الف بيها حوالين رقبتي. انا كنت عاملة حجاب فظيع. اكتشفت ان انا نسيته يا جماعة. والله نسيته. وهو ده السبب ان انا كانت الطرحه بتاعتي. طبعا اتصرفنا ساعتها، قعدت اعيط ونكت، بس اتصرفنا ساعتها وجابولي البنت اللي بتلفلي الطرحه جابت لي طرحه تانية، وكان طبعا مش نفس درجه الفستان. وهو ده السبب اللي كل الناس تقولي هو انت ليه مش لابسه الطرحه نفس درجه الفستان. يا جماعه ما تضايقونيش يا جماعه، الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، وما كانش باينه قوي. يعني انتوا لازم تدققوا، لازم فكروا منكد عليهم يعني. المهم انا عيطت، وبعد كده اهلي حاولوا بقى ان هم يفرفشوني، وفرفشت تاني يوم عادي. اللي هو بقى اليوم اللي انا كنت بحكي لكم بقى، صحيت ورحت افطر والقصص دي كلها. فرفشت وقلت يلا بينا علشان خاطر نجهز وننقل على المكان اللي هنعمل فيه ستيشن، واللي فيه روم هجهز فيها تماما. واحنا في الطريق بقى حصل مقلب تاني، يعني انقح من الاولاني.
ونكد عليا برضو. بس في واحد من رجالة المنصورة انقذنا والله، وانقذ الموقف. يعني هبحكي لكم على الموقف ده بعدين، سيبوكم انتوا، المنصورة حلوة. وصلنا المكان الحمد لله، وهو ده المكان يا جماعة، وكان رائع بجد، كل خضرة ونيل. وانا نقطة ضعفي الخضرة والنيل، كنت مبهورة بيه وقعدت اتمشى لدرجة ان انا نسيت ان النهاردة يوم فرحي اساسا. وفجأة وانا بتمشى جماعة انا برقت لقيت ملاك ماشي جنبي وبيشاور لي، وانا ايه ده، مين دي؟ انا بعد 4 ساعات معقوله؟ او ماي جاد، لا مش قادره اصدق، لا مش قادره انا بجد. بتقولي انتي يا بنتي ما تقلقيش. معلش انا دايما بحب اشتغلكوا كده. جماعه انا عايزه اقول لكم الميك اب طلع طبيعي جدا. لفه الطرحه اللي البنوته اللي لفتها لي غير اللي انا كنت عايزه الفها، طلعت تحفه. وحمدت ربنا ان الموقف ده حصل، لان انا ما كنتش اتخيل ان انا اطلع قمر كده. لا بجد والله مش شكرانيه في نفسي، بس بجد كان جمالي طبيعي جدا الحمد لله. شكلي ما كانش متغير، شكلي كان طبيعي وكان هادي. ولفه الطرحه نفسها نفس الكلام. عايزه اقول لكم ان درجه لون الطرحه ده هو نفس درجه لون السكند دريس اللي هو الفستان التاني، فهو كان بس في تعارض في الفيرست دريس عدوها. بجد انا كنت منبهره بالميك اب، وكنت منبهره. الميك اب ده فضل ثابت طول اليوم. بشكر ندى سلامه ميك اب ارتست بصراحه، والله ده مش اعلان، هي واخده فلوسها كامله يعني. ده مش سبونسر ولا حاجه، بس دي امانه. البنت دي الميك اب بتاعها كان حلو وكان ثابت معايا لاخر اليوم. تعالوا بقى عشان افرجكم على بقيه الاحداث بقى، يعني اسيبكم انتوا بقى تندمجوا مع بقيه الاحداث. والسيشن اللي كان تحفه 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 تحفه. وطبعا انتوا عارفين من الفوتوغرافر، يعني هو اللي معانا من ايام الخطوبه، هشام هو اللي صورنا في الخطوبه وكاتب الكتاب والفرح، وان شاء الله في السبوع كمان باذن الله يعني. هو شغله حلو جدا، انتوا عارفين، هوريكم دلوقتي. لا انا مش هكمل اي حاجه غير لما اسمع منكم احلى بسم الله ما شاء الله، واشوفك حاطط لايك على الفيديو. حتى اللايك يا جماعه، بقالكم 7 دقايق بتتفرجوا على الفيديو ما حطيتوش لايك. مش هكمل لما تحط الطلعه دي. اسمحوا لي ان انا ابدي انبهاري بالدريس بتاع فرحي. الناس كلها بجد مش عارفه اوصل لها الفكره دي ولا لا، بس انا بجد راضيه قوي عن فستان فرحي. كان رويال، هو مليان كريستلز ويعني عارفين انتوا جليتر وحاجات كده بتلمع، بس بجد رويال. يعني هو مش شكله، انا من وجهة نظري يعني هو مش شكله عشوائي خالص. في حاجات بتبقى اوفر وكتير قوي وعشوائيه، لا ده اوفر بس ملكي. عارفين انتوا الاوفر الملكي اللي هو تحس ان هي برنسس كده ماشيه. فكان من اكتر الفساتين اللي انا راضيه عنها، وانا غيرت اصلا اللوك ده كله. يعني انتوا اصلا هتاخدوا بالكم ان انا لبست فستان تاني بسيط جدا مفهوش الهوا. كنت عايزه البس حاجه ملكيه قوي، رويال فخمه قوي فيها شغل عالي، يعني الواحد يشوفه يقول دي عروسه، دي بصوا كده يعني عروسه. وبعد كده غير اللوك التاني بقى في السكند يبقى لوك بسيط قوي. فانا كنت راضيه جدا على الدريس، كنت راضيه جدا عن الميك اب. تسلم ايد ندى سلامه، كان ميك اب ارتست بصراحه، كان ثابت وحلو جدا. واكتر حاجه كنت راضيه عنها، ويمكن اكتر حاجه بتفرق مع اي عروسه في الدنيا، هي السيشن، التصوير. يعني تسلم ايدك يا باشمهندس هشام. طبعا عارفين هشام غني عن التعريف، هو باشمهندس كان مع محمد جوزي في كليه هندسه، بس ده مدني وده عماره. بس هشام جنب الهندسه هو شغفه قوي الفوتوغرافي. لو فرحكوا قريب ما تترددوش ابدا ان انتوا تكلموه عشان تحجزوا معاه، مش هتندموا ابدا. ادخلوا كده عندي على البروفايل على السوشيال ميديا بقى، انستجرام فيسبوك اي حاجه، هتلاقوا بقى السيشن بتاع الخطوبه وكتب الكتاب والفرح. بصوا شغله رهيب، يعني غني عن التعريف. بيبرز التفاصيل بتاعه الدريس ده، حتى البوكيه ما مرش من عليه مرور الكرام. وبالمناسبه البوكيه التحفه ده ليه قصة معايا، هبقى احكيها لكم. البنوتة الجميلة اللي عملتهولي عبير، برضو برشحها لأي حد فرحه قريب، بجد شغلها رائع. بتلتزم بالمواعيد. انا كنت واخده حته مقلب من حد قبلها، خلاني افكر ان انا اعمل كل حاجه الفرح بنفسي، حتى لو مش هطلعها احسن حاجه، من كتر ما كنت مرعوبه ان حد يديني مقلب واتفق معاه يعمل لي الحاجه وفي الاخر ما يوصلهاش ليا او ما يعملهاش ليا اصلا ويطلع باي حاجه. عشان ده حصل معايا بجد والله قبل كده. البنت دي عملت موقف خلاني احترمها جدا. كنت طالبه منها اوردر الورد ده، بوكيه الورد ده، قبل فرحي بايام معدوده، وهي فعلا خلصته وشحنته. وشركه الشحن عملت موقف وحش جدا، ان هم اخروا الشحنه وبعد كده قالوا سوري الشحنه هتتاخر اكتر عشان في مشكله في الشحن ومش عارف ايه. حرفيا البنوته دي خدت البوكيه من الزقازيق
وديتهولي لحد بيتنا في حلوان. ومحدش يقول لي بليز هي بتعمل معاكي كده عشان عارفه ان انت انفلونسر وبلوجر، مفيش الكلام ده. في ناس ما بيفرقش معاها اصلا. في واحده قبلها كنت طالبه منها حاجه ساعه كاتب كتابي، كان منديل، وقبل كاتب كتابي بالظبط ب3 ايام وانا متفقه معاها من شهر، راحت قالت لي سوري انا مضغوطه في الشغل ومش هقدر اعمل لك المنديل، وراحت عامله لي بلوك. فحرفيا يا جماعه الناس اللي بتحترم مواعيدها وبتحترم الناس اللي بتتعامل معاهم لازم بجد هم دول اللي نشهرهم وندعمهم ونعرف كل الناس ان هم ناس قد كلمتهم وشغلهم جميل. فانا بجد برشح عبير اللي هي البيج بتاعتها اسمها بايبوبة على الانستجرام. اي حد عايز يعمل اي حاجه، بوكيه بقى، منديل، اي حاجه ليها علاقه بهوايه، اي حاجه ليها علاقه بكتب الكتاب او الفرح، زي ما انتم شايفين كده شغلها بجد برشحها لاي حد. والله ده مش اعلان ومش مدفوع له جنيه، بس هي فعلا تستاهل. الناس المحترمين اللي بيتقوا الله في شغلهم هم دول فعلا اللي يستاهلوا ان الواحد يشهرهم ويتكلم عنهم. كان في بليلة مجنون صار في مجنون، رح خلي كل الناس تعرف